كنت نايم صحيت على خبر بيقول لك صاحب ارض 6 اكتوبر من نادي الزمالك. ده احنا بقالنا حوالي 120 سنه بنحاول نبني فرع تاني لنادي الزمالك، عندنا فرع واحد حزين بس. ايه يا جماعه في ايه؟ سحب الارض من النادي ليه؟ قال لك الحق الحق، ده بلاغ مقدم من مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك السابق، والبلاغ قدامكم اهو، والناس راحت مشت العمال اللي شغاله من ايام الفراعنه شغالين لحد دلوقتي مش عارفين نبني الفرع، والدنيا اتقلبت وما اعرفش ايه. بس ان شاء الله الموضوع يتحل والارض ترجع نادي الزمالك تاني. ولكن الموضوع كله ملخصه في كلمتين: أبناء الزمالك لا يحبون بعض، أو من يدعون الانتماء لنادي الزمالك ما بيحبوش بعض. رؤساء الزمالك ما بيحبوش بعض. يعني حسين لبيب ما بيحبش خير مرتضى منصور، ما بيحبش خير لممدوح عباس، ممدوح عباس ما بيحبش خير لمرتضى منصور، ومرتضى منصور ما بيحبش خير لممدوح عباس، وليلة وجمعية ودايرة. هو ده الفرق ما بين الزمالك والاهلي. وشكرا ولايك وفولو، وان شاء الله الموضوع يتحل. شير مهم جدا جدا الفيديو، فولو او متابعه. سلام.